شكرا السيدات والسادة النواب المحترمين. أولا، مبادرة كرامة هي جزء لا يتجزأ من المخطط الوطني للتكفل بالأمراض النفسية والعقلية اللي قدمته أمام صاحب الجلالة يوم 26 غشت 2013 بمدينة وجدة. هو جزء من التكفل بالأمراض النفسية والعقلية. هذا المخطط اللي قدمته أمام صاحب الجلالة ثلاثة المحاور، ترتكز على ثلاثة المحاور. المحور الأول هو تعزيز العرض الصحي والموارد البشرية وتوفير الأدوية. غير بعض الإشارات أنه إلى حدود السنة الماضية، السنة الفارطة، يعني عدد الأسرة في المغرب فيما يخص اللي تتهم الصحة العقلية والنفسية لا تتجاوز 2050 سرير. ضعيف جدا، هزيل، ما يمكنلاش نداوي المرض. فبدينا تدريجيا، قلنا غادي نوصلوا افق 2013 2016 الى 3400 سرير. ثانيا، تكوين. خذينا في هذا المخطط انه نكونوا 30 طبيب نفساني كل سنه. السنه الماضيه كنا 102. قلنا غنكونوا 100 ممرض كل سنه. السنه الماضيه كنا 157. كذلك فيما يخص الادويه، كانت مخصص في الوزاره أقل من 1% للأمراض النفسية والعقلية. المنظمة العالمية للصحة تنادي على الأقل 2%. إلى حدود الساعة وصلنا 2.25%. هذه أمور حاولنا. هذا الشيء عاوتاني ما خصناش نتفهم أنه جينا لقينا حتى حاجة ما درت. هذا الشيء كانت واحد هذا منذ 10 سنوات واحد الدينامية فيما يخص هذا المرضى. المحور الثاني هي المقاربة التشاركية بين القطاعين العام والخاص مع المجتمع المدني والجمعيات الحقوقية. وأخيرا المحور الثالث هو مراجعة نصوص تشريعية، خاصة القانون اللي يتعلق بالوقاية والحماية والعلاج من الأمراض النفسية اللي في المغرب قديم وقديم جدا، يعود إلى 1959. والقانون الجديد الآن في الأمانة العامة للحكومة غيدوز عما قريب المجلس الحكومة. الغلاف المالي ديال هذا المخطط هو 750 مليون درهم 2013-2016. هذه المبادرة كرامة هي اللي وضع حد لإشكاليات، انتهاكات، حقوق الإنسان، حقوق هؤلاء المرضى، ماشي اللي تيداوى، إنما محتجزون في محيط ضريح بويا عمر. الدراسة اللي قمنا بها هذه سنة ونصف وحنا تنوجدوا لهذا حوالي 822 مريض اللي فحصناهم تما. أكثر من 80% ما تياخذوا حتى شي دواء، وبالعكس تياخذوا مخدرات، تياخذوا الكحول. وسوء المعاملة ديالهم انتهاك صارخ لحقوق الإنسان. ظروف العيش ديالهم وإقامتهم مزرية، جد سيئة، كارثية. كان لابد من إيجاد حلول ناجعة تماشيا مع التزامات المغرب الدولية، ثانيا مع مبادئنا الدستورية، ثالثا مع مبادئ حقوق الإنسان. جاءت هذه مبادرة كرامة في مرحلتين. المرحلة الأولى أسميها التسريح، ليبيغي هاد لي بريزوني، تسريح هاد السجناء المرضى اللي بدات يوم الخميس الماضي وعلى تسالي، اللي وجدنا لها اكثر من 70 سياره اسعاف. غير هذه المبادره 34 طبيب اللي تم توظيفهم، 122 ممرض اللي تم توظيفهم، اكثر من 40 مليون درهم ديال الادويه من الجيل الثاني من الجيل الثالث الى اخره. هذه المبادرة حق للمرضى وواجب بالنسبة للدولة. وهذه هي المرحلة الأولى. أما المرحلة الثانية اللي بدينا فيها وهي غتكون ثانية، هي بناء مركز كبير، مركز طبي اجتماعي في عين المكان، باش لأن بعض الأسر باقي تيأمنوا بالسيد يزوروه يداوي لهم المرضى. حنا ما عندنا حتى شي مانع، غير تنقولوا يا جاوند العائله جابت المرضى، حنا غنتكلفوا بهم في هذا المركز الطبي الاجتماعي كمريض. وهذا المركز الطبي الاجتماعي عاوتاني غيستقبل العائلات لايوائهم. ثالثا، من الناحيه المجتمعيه، هاد الناس اللي تيخدموا هاد المحتضنين اللي كانوا تيسدوا على هاد المرضى بالسناسل واللي تيبيعوا يشريوا غير في الكراء اكثر من 10 مليون درهم، ما غاديش نشدوا من لحوم. خصنا حتى هما كيفاش في هذا المركز الصحي الطبي الاجتماعي كيفاش حتى هما يدخلوا معنا في التربيه. شكرا. انا استغرب بكل صراحه بكل مسؤوليه، فهذا ماشي حل ترقيعي كما يقال، هذا راه عمل جدي.
اللي خصنا نتعاونوا عليه. ومنين تتقول لي السيد النائب انا متفق معك كاين بويا عمارات، وشنو ما نبداوش بواحد؟ حيت كاين بويا عمارات ونتسناو، حيت كاين المستشفيات مرض صحيح وما نبداوش. ايوا بدينا، عاونونا نتعاونوا على هذا بعدا وحل الله مع الاخرين. واكد لك السيد النائبه ماشي عمل سياسي ولا سياسوي، ماشي عمل سياسي، وهذا هي ما نربعوا يدينا ما نبقاش نخرجوا. انا مع نهار كنت وزير بكل تواضع اقولها، وانا كل خميس جمعه سبت وانا على بر، وهي ما نديرش. دابا وصلت الانتخابات خصني نجلس هكا، بالعكس خصنا نتعاونوا. هاد المسائل هذه راه كاينه، المستشفيات كاين الخصاص كاين المشاكل وبدينا بكينا. وانت السيد النائب حنا يلاه باقي ما خويناش كله، وانت دابا تتقول لي ما غاديش تنجح. ايوا نتمنى انا لا غنجح، وانا على يقين، انا غير بغيت نكون على يقين انا غنجح. المشاكل الصحة هي كنقولها مع هيكلية بنيوية عميقة كبيرة، ما غاديش يتحل بويا عمر ولا راه المشاكل واخدة. بدينا فين ما كانش شي مشكل. الحاجة اللي غنقيسوها مشكل سياسي سياسوي بغيتي دير، ما بغينا نديرو والو. انا شخصيا بكل ما غنترشحش وما غاديش نتميزو، حنا غير خدامين قالت لي نعم وغنزيدو بحالنا.